سألوا الأم وقالوا لها إيه اللي حصل؟ قالت لهم قالوا لي إن مكان ابني فيه بركة دم، ولما رحت لقيته غرقان في دمه، وحنفيات الدم نازلة من جسمه من كل حتة من أثر الطعنات. الحكاية إيه بقى؟ في يوم من الأيام كعادة محمد إنه بيصحى كل يوم بعد الساعة 8 بشوية أو الساعة 8 يروح على شغله، فكان معدي أخوه الصغير اسمه حسن، فسمع محمد أخوه بيقول لهم سيبوني هموت، فراح على المكان اللي سمع فيه صوت أخوه اللي هو عربية الفول اللي كان أخوه بيروح يفطر من عندها كل يوم، فبص على أخوه يشوف صوته جاي منين، لقيه غرقان في بركة دم. واللي حصل لأخوه ده بسبب خناقة مع 2 من جيرانه، ل2 اخوات ضربوا محمد علقة موت وضربوه بطعنات في بطنه وفي كل حتة من جسمه، مفيهوش مكان سليم. فيتصل حسن بأخوهم التالت عشان يجي يشوف أخوه حصله ايه. أول ما جه أحمد الأخ التالت، حسن حكاله ايه اللي حصل وايه اللي سبب لأخوه في كل اللي حصل ده، وفي الطعنات وفي جسمه المبهدل ده، مين اللي عمل كده ومين كان السبب في كده. مشهد مأساوي زي ما هو بيقال بالظبط. ولما وصل للمستشفى لقيه مضروب 48 طعنة في جسمه كله، على إثرها مات. وقال إنه عرف من الجيران إن عمر شهرته الليبي وأخوه ناصر نزلوا ضرب في أخوه اللي هو محمد، لأنه اعترض على شتيمة واحد منهم لأهالي المنطقة. محمد كان مكمل 27 سنة وكان محتفل مع أمه وإخواته بعيد ميلاده قبل الحادثة بكام يوم. بعد اللي حصل الأم ما كانتش لسه عرفت، واتصلت بيها واحدة من جيرانها قالت لها الحقي ابنك اتخانق مع الليبي وأخوه وضربوه. الأم وقعت وأغمى عليها، انخضتها على ابنها، ولما فاقت الأم سألت على ابنها وبقت زي المجنونة بتدور عليه، وعرفت إنه راح المستشفى. ولما راحت المستشفى الأم لقيت ابنها غرقان في دمه وجسمه كله مليان طعنات وضربات مكان الخناقة. لما أم محمد شافت شكله وشافت حالته ولقيت الدم بيخرج من جسمه من كل حتة، أغمى عليها، ما قدرتش تستحمل اللي هي شايفاه. طبعا الدكاترة شافوا حالتها فضلوا يهدوا فيها ويقولوا لها ما تخافيش، هندخله أوضة العمليات وهنعمل كل المطلوب وهيكون كويس إن شاء الله. لكن الأم كان قلبها حاسس إن ابنها ضناها ممكن يجراله حاجة. وفجأة خرج الدكاترة من أوضة العمليات وقالوا لها البقاء لله. وطبعا إخوات محمد وأمه كانوا منهارين جدا علشان اللي حصل لأخوهم، وعايزين ياخدوا حقه بأي طريقة، لأن هما شايفين أخوهم حصل فيه إيه بدون وجه حق. أمرت النيابة بفحص الكاميرات ووجدت إن الكاميرات مسجلة كل اللي حصل في الخناقة بالتفصيل. وعن لسان أحد أخواته اللي شاف الحادثة قال إن أخويا يدوب فطر وراح خد كوباية القهوة بتاعته، فلقى الليبي وعمره 37 سنة مسجل خطر وعمال يشتم أهالي المساكن كلهم، وأخويا معجبوش الكلام ده، فرد عليه وقال له عيب عليك، وسأله الشتيمة دي لمين؟ قال له اعتبرها لك. ما مسكوا في بعض وقعدوا يضربوا بعض لحد ما الليبي صفر لأخوه ناصر عمره 48 سنة، نزل له من البيت بشومة ضربوه بيها على راسه ورموه بحجر. وبعد كده الاتنين نزلوا فيه ضرب بالأسلحة البيضاء، قطعوا كل حتة في جسمه، والطعنات اللي شافوها أو الطبيب الشرعي شافها كان عددها 48 طعنة، أدى إلى شرخ بقاع الجمجمة وقطع في أوتار الذراعين والفخذين، وده اللي ورد في التقرير الطبي نتيجة فحص المتوفي أو المجني عليه. الأم بتقول أنا ابني كان طيب وحنون وطوب الأرض كان بيحبه. وفي أثناء الخناقة أهل المنطقة بيقولوا إن إحنا محدش فينا قدر يخلصه من إيديهم وقت الخناقة. عند وصول المجني عليه للمستشفى تم تحرير محضر بالواقعة والعرض على اللواء سامح الحميلي مساعد وزير الداخلية لأمن الجيزة، وجي بسرعة القبض على مرتكبي الواقعة، أما العثور عليهم والقبض عليهم وأخذهم إلى النيابة التي قررت حبسهم 4 أيام على ذمة التحقيقات عقب اعترافهم بالجريمة، بأن الضحية كان دائما يرد عليهم فأرادوا أن ينالوا منه وتعليمه الأدب ليكون عبرة للكل. تقول الأم وهي في أشد حزنها قتلوا ابني وهو خارج على أكل عيشه بدون رحمة ولا شفقة، وحولوا جسمه لبركة دم، حسبي الله ونعم الوكيل. وبكده نكون
خلصنا اللي حصل لعامل ديليفري وقلنا لكم كل الجديد في القضية، وإذا جالنا أي أخبار جديدة أو حد عارف أخبار جديدة يبعتها لنا وإحنا نكمل بيها الفيديو عشان تعرفوا كل اللي حصل، عشان تتأكدوا إن الحق دايما بينتصر ومفيش حق بيضيع عند ربنا. شكرا لكل متابعينا، ونتمنى منكم لايك واشتراك للقناة، وأي حد عنده قصة عايز يحكيها يبعتها لنا على صفحتنا على الفيسبوك، أو يبعت لنا تعليق على تعليقات القناة في أي فيديو، وإحنا هنتواصل معاكم. كون قصتكم أمانة في إيدينا، مش هنقول اسم ولا هنقول أي بنات عن صاحبها، مجرد إن إحنا هنقول للناس عن القصة عشان يتعلموا منها ويتعلموا من أخطاء غيرهم ويتجنبوا الأخطاء دي. يعني بنساهم في صلاح الكون أو في صلاح الدنيا. شكرا ليكم.